السلام عليكم شبيبه، اليوم غادي ندير لكم le test تاع le produit P10 ب le disque de ponçage 800، c'est-à-dire غادي نديرو تخباش بال 800. في هذه الحالة le 800 هنايا باش نقلعوه لازم لنا نحكو بال 1200، 1500، 2000، 2500 و 3000، ولكن حنا غادي نقزو كاع هاد les étapes، غادي نروحو l'étape تاع le polissage lustrage ب le produit تاعنا P10. وما يخفاش عليكم في هذه الحالة رانا نتعاملو على un vernis UHS. في هذا le test خيرنا نستعملو la machine dual action و le pad wool de chez la marque Lidmax. هاد le pad من الميزات تاعه انه يكوبي لك ويطلع لك la brillance، ولكن الاستعمال تاعه يكون على une machine dual action. هاد le pad خودي ماشي مخدوم باش تخدم به ب la machine rotative، لانه يطلع لك درجه الحرارة بزاف. باش قلعنا هذيك التخباش استعملنا deux passages، يعني استعملنا الخطرة الاولى le produit، عاود مسحنا، عاود استعملنا خطره الزوجة le produit باش قدرنا نقلعو les traces 100%. هنايا استعملنا un produit à base d'alcool isopropylique. هذا المنتج يقلع لنا كاع les résidus تاع الزيت اللي يكونوا في ال produit، ويقلع لنا كاع les produits اللي يكونوا en silicone ولا en filler اللي يدرقوا التخباش وما يخلوش يبان. ما تنخلاش، هذه هي la coupe، c'est un produit de coupe، يكوبي لك، يقطع لك، يقلع لك les défauts، يخليها لك شعبه كيما هكاك، ماشي problème خويا. دوك نوريك كيفاش تقلع هاد الشوبيه، تبع معايا. واش نديرو موراها؟ روحو pad médium P20، على بها خرجنا لكم trois produits P10، P20، P30. من موراها نروحو للفيليس. واش نديرو؟ نروحو la finition، تبع معايا. C'est bon؟ Donc, P10، P20، P30 يقلع لك كاع les défauts اللي راك مستخايلهم في راسك بلا ما تحب. كيما هنا من 800 رحنا direct لل P10، سمي من 800 بال P10 ب machine orbitale، ماشي même pas rotative. La rotative تكوبي كثر وكثر، c'est كي يكون عندك les défauts عامقين على 800 سيدي روح بال rotative. متفاهمين؟ P10، P20، P30. والسلام عليكم. كي تشوف ال P10 خلى لك des défauts، خلى لك شوبيه، ما تخلاش خويا، هذا c'est produit de coupe، يكوبي لك، يقلع لك les défauts، ومن موراها خرج ال médium finish. السلام عليكم، résultat zéro défaut.